بالحلقة الماضية طرحنا 4 قصص بتحكي عن الانتقام بالعلاقات العاطفية. قصص ناس بعضها كان ندمان والبعض الثاني كان ما بيهمه الموضوع أبدا، وطريقة الانتقام بكل قصة كانت مختلفة عن الثانية. وطرحنا بعد الحلقة حلول تم التصويت عليها من قبلكم: حل العقل المجرد من العواطف، وحل القلب يلي بأغلب الأحيان متحكم بقراراتنا. وبعض الناس كان عندها حلول أخرى شاركتنا فيها عبر التعليقات. بالنسبة لقصة الشاب اللي حب صديقته بالبكالوريا يلي انتقم منها عن طريق فتحة أمام زوجها، طرحنا تصويت على القصة لنعرف برأيكم على مين بيقع اللوم. وبصراحة كانت نسبة التصويت كبيرة على أنه اللوم يقع على البنت المتزوجة يلي رضيت أنها تدخل بعلاقة أثناء فترة خطوبتها، وهذا الشيء يعتبر خيانة بحق الشخص اللي أصبح زوجها فيما بعد، وخاصة أنها طلعت بتحكي مع أكثر من شخص. ولكن أنا ضد طريقة الشاب بالانتقام. بعرف أنك حسيت بالقهر والخداع لما قالت لك أنها حامل، لكن أنت من الأول كان لازم تعرف هالشيء. اللي بيخون حدا كرمالي ممكن يخونني كرمال حدا تاني، وانك ترسل صورة لزوجها هذا شيء ما بيرضي رب العالمين ابدا، لا معه ولا مع اي شخص تاني. الانتقام شيء بشع كتير، بيخليك تخسر كتير اشياء داخلك بغض النظر عن الخسارات التانية. انتقم بتجاهلك ونسيانك للشخص، وما في شيء بيضيع عند رب العالمين. أما بالنسبة للبنت اللي كانت قصتها معقدة شوي بأنها حبت تنتقم من ابن خالتها عن طريق ارتباطها بأخوه، وبالنهاية ارتبطت بابن خالتها الثاني واللي بيحبها كتير، كان التصويت الأكبر بالنسبة لحكم القلب يلي بيقول إنك تحافظي على الشخص يلي أنت معه حاليا وتحاولي تنسي الماضي وتفتحي صفحة جديدة. أنا رأيي الشخصي بأيد حكم القلب، أكيد لازم تتمسكي بالشخص يلي بيحبك والصادق معك وتعطيه فرصة، لأنه غلط ترجعي لورا وتضلي تفكري بالماضي. كلنا عنا تجارب عاطفية فاشلة، كلنا بكينا وتوجعنا، بس بالنهاية قوتنا وتجاوزناها وعلمتنا انه نختار ونعرف نحافظ على الشخص الصح. وبالنهاية الحياة ماشية، كونه هو خاطب يعني نبلش اكيد بحياة جديدة وبعيد عنك. انا بنصحك انه تنسيه وتبلشي من جديد مع الشخص يلي هو رايدك والجدي معك ويلي مقدرك، اكيد بتمنى لك كل التوفيق. أما بالنسبة لقصة البنت يلي انتقمت من الشخص يلي رفضها بأنها تحب رفيقه وبالنهاية خسرته نهائيا وبعدها عم تحاول إنه يسامحها، كان التصويت أكبر لحكم العقل يلي بيقول إنه الحياة ما وقفت عند هذا الشخص ومانك مضطرة تستني إنه يسامحك. هي تجربة وعلاقة فاشلة مريتي فيها ولازم تتخطيها وتلتفتي لحياتك ومستقبلك يلي أهم من هذا الشخص بكتير. وأنا برأيي الشخصي بأيد حكم العقل. مستغرب صراحة شو الشيء اللي مخليكي ناطرة إنه يسامحك. هلأ صح إنك غلطتي بهالطريقة، بس يعني مو هالغلط يلي بيخليكي ناطرة شخص هو أساسا معتبرك ولا شيء، ولو بتستني العمر كله لا حيسامحك ولا حيحبك. الحياة قدامك وفي 1000 شخص أحسن من هالشخص ممكن يعوضك عن كل اللي مر. بتمنى لك السعادة وراحة البال، وبتمنى إنك تشيلي هالشخص من بالك وتعيشي حياتك صح. وبالنسبة للبنت اللي انخدعت من شخص وقررت تنتقم من كل الشباب وتخدعهم بنفس الطريقة، وحنينة لأول شخص خدعها بعد ما التقت بشخص بيحبها وبيحترمها، كانت نسبة التصويت الأكبر لحكم العقل يلي بيقول إنك توعي على حالك وتتعلمي من غلطك. الحياة مو كلها ارتباط وحب، لازم تلتفتي لدراستك ومستقبلك وما تخوضي أي علاقة مو متأكدة فيها من حالك. أنا برأيي الشخصي الانتقام هو اللي بيخليكي أول شي تنتقمي من حالك قبل ما تنتقمي من الشخص، لأنه بتكوني عم تأذي نفسك وطموحك وطاقتك وجمالك وعلاقاتك، لأنه ما عاد تركزي فيهم. وفكرة الانتحار أكيد ما راح تخفف حرقة قلبك، لأنه بتكوني نهيتي كل حياتك كرمال شخص ما بيستاهل. الحياة ما راح توقف عند أي حدا، خليكي قوية وشيلي كل الأفكار من راسك، لأنه هي أكيد راح توقف كل حياتك عن الشي الحلو يلي ممكن يكون ناطرك. بتمنى لك التوفيق. القمع شعور بشع جدا بينزرع بأعماق شخصياتنا
وبخلف تشوهات وعقد نفسية ممكن تكبر معنا من الصغر. وأصعب شيء إنه يكون هالقمع جاي من أقرب الناس لإلنا، من الأهل يلي ربت أطفالها على القمع والإهانة وتقييد الحرية وعدم إعطائهم المساحة لإبداء رأيهم وحرمانهم من حقهم بالتعبير والاختيار. وللأسف هذا الشيء موجود بمجتمعنا لحد الآن، وخصوصاً البنات يلي عم يتعرضوا للقمع من قبل أهلهم يلي عم بخلف مشاكل نفسية داخل كل وحدة فيهم. وبحلقة اليوم رح نحكي عن معاناة بعض الناس يلي كانوا ضحايا القمع الأسري. كونوا معنا. طول عمرنا بنعرف إنه الأخ هو السند، هو قوتنا وعزوتنا بالحياة، ولكن للأسف بقصة اليوم حنشوف غير هيك تماماً. حنشوف قصة صبية تعرضت للقمع من قبل أخوها. خلونا نسمع قصتها. أنا عندي أخ عدواني معي كتير، من عمري 10 سنين ل 16 سنة، وأنا عايشة تحت تحكم منه، وضرب ومسبات وإهانات بلا أسباب، وأنا بالأساس كنت طفلة، يعني بنت 10 سنين. بعد كل هاد صار عندي نقص تجاه نفسي وعقد، وخصوصي إنه ما حدا وقف معي. أمي كانت تضل تحاول وتحاول ولكن على الفاضي، وما كانت بتقدر تعمل شي بحكم إنه عمامي علاقتنا فيهم ما كانت منيحة. ما كانوا يتدخلوا رغم إنه كانوا يسمعوا كل شي. كنت نام أغلب الليالي وأنا عم أبكي على حالي، لأنه ولا بأي شكل قادرة إني غير الواقع يلي أنا فيه. حقدت على أخي وكرهته لأنه أذاني كتير، لدرجة إني أطلع وجهي أزرق على المدرسة. كبرت وصرت بعمر المراهقة، وأول سؤال انسأله ليش بيضربك؟ وطبعا بمجتمعنا بيحللوا عكيفهم وبيقولوا أكيد في قصص وراها. ما حدا كان بيصدق إنه كان يضربني بدون سبب، لمجرد إنه معصب وبده يفش خلقه. وبما إني أصغر وحدة كان يتحكم فيني، وطبعا ما فيني أقول ولا كلمة. خلال 6 سنين كنت أحكي له نعم وبس، وهز راسي وأقول حاضر. صار معي اضطراب نفسي، وصرت عدوانية بس مع أهلي، وما عندي حب لإلهم ما عدا أخواتي البنات. وبيوم من الأيام طلبت له الشرطة، وبيجوا الأهل وبيحلوها. وتاني مرة وثالث مرة هيك حتى بطلت خاف. خوفي صار قوة وكره، وبآخر 2 تعذبت أكثر ما أنا متعذبة ب6 سنين اللي قبلهم، لأني كنت عم بوقف على إجري وأقول خلص بكفي. وهو ما بيخاف ولا بيرد على أي حدا، بس بيخاف على حاله. وأنا لأني بعرف هذا الشيء كنت أطلب له الشرطة، وهو كان يهرب، وكانوا الأهل يتدخلوا. وأنا لأني بنت حكموا علي إني حدا سيء، لأنه أخي وكيف عم أعمل هيك معه. بس ما اهتميت لحدا. صرت أفكر إنه هدول الناس اللي عم يحكوا علي ليش ما ساعدوني لما كنت بحاجة أي حدا. ضل خايفة دائما إنه ما حدا يأذيني، وإذا حدا غلط معي ما برحمه بحكي، بس برجع بقول أنا ليش عملت هيك، ردة فعلي غلط ومو مستاهلة. يمكن مضخم الموضوع أنا كتير. حاولوا يصالحوني مع أخي كتير بس هو ما بيتغير، ووصلت إنهم يقاطعوني. مو مرتاحة هلأ ولا قادرة أقبل مصالحته، لأنه بيسكت شهر وبيرجع لعوايده. كيف غير من حالي وشو أتصرف معه؟ كتير بتعب على حالي، كتير بفكر وبنقهر وببكي بلا أسباب، أو يمكن تراكمات. بدي أغير واقعي بس مو عرفانة كيف. بتمنى تساعدوني. أصعب شيء إنه الإنسان يصغر بعين حاله، يعتبر حاله إنه ولا شيء، ببلش يعنف حاله نفسياً لأنه تعود على القمع من أقرب الناس لإله. خلوني أحكي لكم قصة صبية بأمس الحاجة لمساعدتنا. أنا بنت مثل أي بنت عادية، أهلها قامعينها كتير ومو حسنانة تعمل أي شيء، وخجولة كتير. خجلي أحياناً بوقعني بأمور ما بحبها، ولهيك كل الناس ما بتحاكيني ولا بتعتبرني كأني موجودة. أنا بتمنى إني بطل خجل لو شو ما صار يصير، لكن أنا بنت كتير ضعيفة الشخصية، كل الناس بتقول عني هيك. بحياتي ما حبيت حدا أو حدا اللي بحبك. بعرف إنه الأفكار مو مترابطة، بس كل شي عم أتذكره عم أكتبه. وتذكرت كمان إني كتير بنت غبية مع احترامي للكل، بس هذا الصدق. لو ما كنت خافية اسمي ما كنت كتبت هذا الكلام. بتمنى تساعدوني وتلاقوا لي حل لحياتي المخربطة. هربت من تحت الدلف وإجت لتحت المزرعة. قصة صبية هربت من قمع أهلها واصطدمت بقمع أكبر منها بكتير. خلونا نسمع القصة. مرحبا، حابة إني شارككم قصتي، بركي بتعطوني شي نصيحة تغير حياتي. من أول ما وعيت على الدنيا وكان في عنا خناق بالبيت بين ماما وبابا بسبب فقر أبي، لأنه ما كان يعيشنا مثل البشر، وكان كل ما يكون معه مصاري يصرفهم على المشروب أو ما شابه من هدول الشغلات. ضل الفقر هيك حتى كبرت وصار عمري 16 سنة، وشافوا أهلي إني صرت خرج زواج، بالرغم إني كنت لسه بسن المراهقة وكنت بحب حدا كتير. المهم إجا رفيق أبي وكان غني كتير وعمره 51 سنة، وشافني وعجبته. طلبني من أبي، وأبي حكى لأمي وفرح كتير.
قال لها إنه هلأ منغلي النقد عليه وبركي من ورا بنتك بيتحسن وضعنا. أمي عارضته بس طبعا ما كان إلها كلمة، وأنا لقيتها صعبة على حالي إنه أبي يبيعني، فهربت مع حبيبي وتزوجنا، ولهلأ ما بعرف عن أهلي شيء. بس يا ريت ضليت عند أهلي وزوجوني على كيفهم، لأنه اللي فكرته حبيبي وبحبني عن جد ورح أكون معه عايشة بسعادة طلع أضرب من أهلي بكتير، وما بظن مر يوم إلا ما ضربني فيه وحبسني بالبيت، وصار لي زمان ما طلعت لبرا ولا شفت خلق الله ولا شو صاير بالدنيا. فكرت انتحر، بس إذا انتحرت رح أغضب رب العالمين وحيكون عذابي أقوى من اللي أنا عايشته حاليا. بتمنى تفيدوني بأي شيء وتخلي كل المتابعين يدعوا لي إنه الله يفرج علي. دائما بنحاول نساعد الناس بمشاكلهم، لكن بعض الناس كانوا أقوى من مشاكلهم وقدروا إنه يتخطوها ويشاركوا تجربتهم معنا حتى الكل يسمعها ويستفيد منها. اليوم حنحكي قصة صبية كان عندها الجرأة تحكي لنا شو صار معها. قصتي بلشت من قبل 4 سنين من هذا اليوم، لما كان عمري 19 سنة. خلصت السنة التوجيهي يعني مرحلة الثانوية، صار لازم روح على الجامعة، لكن أهلي متشددين كتير وممنوع عندهم البنت تطلع وتختلط بالمجتمع، وتسكر علي الباب هالقفص وصرت مثل العصفورة وتخليت عن فكرة الدراسة. بعد فترة تقدم لي واحد للخطبة وكان مثل أهلي تماما، متشدد بالدين كتير، وأنا ما عرفت هذا الشيء إلا ما بعد ما كتبنا كتابنا وارتبطت فيه. ومع الأيام أنا لما تعاملت معه ما حبيته أبدا، تصرفاته معي كانت كتير سيئة. سنة كاملة وأنا عم عاني منه، والناس بيعملوا فترة الخطبة حتى يتعرفوا الطرفين على بعض، يا بيكملوا مع بعض يا لا. وأنا لما اجيت أحكي لأهلي إنه أنا مو مرتاحة معه وما بدي إياه، كلهم وقفوا بوشي وما سمحوا لي احكي رأيي ابدا. انا مرضت وصحتي صارت ضعيفة وما كنت قوية لحتى احكي رأيي وامنعهم يجبروني. وقت قرب العرس انا ما كنت بعرف كيف بدي اعيش مع هذا الانسان، انا بكرهه وبكره تصرفاته معي لانها كتير سيئة. واجا يوم العرس والحفلة كانت كتير كئيبة، بس انا صرت ادعي يا رب انا بكره هذا الانسان، واذا في شر الي بعد بيني وبينه مثل ما بعدت بين المشرق والمغرب. وفعلا لما رحت معاه على البيت هو لحاله ما قرب علي، وحكالي انه هو مريض وما بيصلح للزواج حاليا وبيتعالج. طلب مني اني ما احكي لاهلي شيء، وانا ما قدرت اسكت وحكيت لهم كل شيء. والحمد لله انه الله خلصني منه، لانه ربنا كان بيعرف اني كنت مغصوبة عليه. وبعدها اتطلقت منه، انا بعدني بنت، قعدت بالبيت، يعني رجعت لقفص العصفورة اللي كنت فيه. واهلي ما تغيروا، ضلوا مثل ما هن معي، متشددين كتير، يعني لا عندي رفقات ولا بطلع من البيت ولا شيء، ما عندي غير هالتليفون. بلشت افكر شلون بدي استفيد منه، وفعلا بلشت اتعلم الرسم، و3 سنين وانا اتعلم لحالي عن طريق الانترنت. واهلي ما كان عاجبهم انه ارسم، وكان كل كلامهم انه الرسم حرام ومن هالحكي، وانا ضليتني ماشية ورا الهدف اللي بدي اياه. هلا انا رسامة محترفة وعندي لوحات بتجنن، مع انه ما بنشرها وبستفيد منها، بس كتير مبسوطة بحالي اني وصلت لحد هون. حاليا انا بتعلم لغات عن طريق الانترنت، بقرأ وبثقف نفسي وما بيهمني اي حدا. يعني اذا انت ما كنتي سند لنفسك والله عمره ما حدا حيكون سند لإلك. انا تعلمت انه كل انسان على هي الارض له رأي خاص فيه، ما تسمحي لأي حدا يهمش وجودك. أنا بقول لكل بنت اوعي تسمحي إنه أهلك يجبروكي على شيء أنت ما بدك إياه، وهذا مو تحريض لا والله، بس أنا بنصحكم يعني إذا كانت الأمور مصيرية مثل الزواج لا تسمحي إنه يجبروكي أبدا، لأنه فيها كمية تعب نفسي ما بيعلم فيها غير ربنا. صحيح إنه أنا أحيانا بحس حالي مرضت نفسيا من اللي صار معي ولحد هلأ مأثرة علي، بس الحمد لله أنا بعدني مقاومة وقوية على كل الظروف. أي شخص سبق وتعرض لمثل هيك مشاكل أو غيرها يا ريت يخبرنا حتى نساعده وندعمه، ويا ريت تعطونا رأيكم واقتراحاتكم ودعمكم لحلقة اليوم. القصص ما انتهت أبدا، بالعكس القصص بلشت من هون. تابعونا بالحلقة الجاية لنسمع سوا الحلول المناسبة لأصحاب هي المشكلة ونساعدهم ليقدروا يتخطوا المشكلة بإذن الله تعالى. نتمنى اشتراككم بالقناة ومشاركة الحلقة لتوصل لأكبر عدد من الناس. كان معكم أحمد ريبي، صفاء حبي، حكم القلب.